ايوه. طيب هكلمك تاني. مع السلامه. مع السلامه. مساء الخير. اسف. مساء البونبوني والشوكولاته والكريم شانتيه، وهي لازم تقال كده شانتيه. هنعرف ليه في اخر حلقه باذن الله. حضرتك او حضرتك دخلتوا محل بتشتروا حاجه ليكوا، فاشتريت مثلا بنطلون او اشتريت حضرتك بلوزه، خارجه من باب محل او انت خارج من محل، امسك ايه ده، افتح الكيس، بص في الكيس لقى البلوزه مثلا وجنبيها جاكيت، او البنطلون وجنبيه بلوفر، واتقال اسف يعني ان اللي عمل كده يبقى انتوا عارفين يبقى ايه. وروني الموقف ده لو حصل معاكم هتعملوا ايه؟ يا ريت نشوف ده مع بعض. 144. ميرسي. مبروك. السلام عليكم. ساعة طلبت. ها؟ وده ايه؟ نور بس. عارف ايه ده؟ طب انت واخد ده بس. ده ايه اللي حاطه في كيسك؟ ممكن هناك في هناك فين؟ الشيخ. انا اللي مسلمك البضاعة. انت احنا واخدين ده بس. اي قطع في المحل عليها ليبل من ده. طب ماشي احنا واخدين ده بس. ايوه لما تيجي تخرج لما تيجي تستلم عندي حاجه بشيل لك الليبل. فاهم يعني ده ما فيهوش ليبل. طب ماشي احنا ذنبنا ده يعني فيه احنا واخدين ده لما بس. تيجي تخرج من الباب من عندي ده بيظلم. ده عشان خاطر السرقات. انت كده سارق بلوفر. حضرتك واخدين ده بس. مفيش حاجه اسمها سيرة بلوفر. واخدين ده بس. بلوفر واحد بس. واخدين ده؟ ده ايه راح ما اعرفش احنا كمان زباين المحل ده يعني. زمان محل؟ ما حد سرقه؟ اسرق ايه يا حضرتك؟ سرقه بلوفر. بلوفر ايه ازاي يتسرق يعني حضرتك؟ ايه سرق؟ اهو نظبطك اهو. طب ازاي؟ ازاي ولا ايه؟ مؤاخذة ولا مؤاخذة، أنا زبون ولا مؤاخذة. باجي المحل ده كل سنة أو سنتين لما بنزل من البلد. المحل ده كويس يعني، ليه نمد إيدينا على حتة الناس؟ ايش حشر حضرتك بس؟ حشر إيه؟ ايش حشر؟ أنت تسرق وتقول إيش حشر؟ انت ايش حشر حضرتك؟ حاجه يعني. ما هو دلوقتي الراجل بيقول إن تشترين واحد. لا انا بس ده ايش حشر حضرتك اصلا؟ لا مش حشر. أنت إذا شفت حاجة غلط مش تقول. ايوه قول. أنا شايف إن حد غلطان. ازاي؟ فبقول لك فيها إيه دي؟ انت خدت واحد يعني ولا واحد. ده جبت مين؟ ما نعرفش ما تعرفش ازاي؟ احنا ازاي ما تعرفش؟ انت صغير انت كبير. يا اخي عيب يا اخي السرقه يا اخي. ايه ده؟ يا ولد مالكش دعوة. يا تعال ابن أخوي تعال خش أنت تدور على حاجة. احنا دلوقتي خدنا ده بس احنا منه ماشي اوكي انت خدت ده. ايوه شفت لك منه الليبل ده جه منين؟ ما نعرفش هو احنا اللي نعرف.
لا جيب الشرطه ده من اتصل بالشرطه. اصلك انت اتصل بالشرطه. انت اصلك ما انتش عايز تبقى يعني اتصل بالشرطه. انتوا اي حد تقولهم تقومها كده. انت مش عايز تتصل بالشرطه. انت عمال تشوح ليه؟ انا مديت ايدي وانا كلمتك بس من يعني انا كلمتك يعني حاسب شويه مش حكايه تمد ايدك ما تمدش ايدك عليه وما تشوحلوش. لا ما هو عيب ما تمدش ايدك عليه. انت اعترف بغلطك بس ايدك بس ما تشوحليش كده. يعني انا قد ابوك معلش قد ابونا عشان قد ابونا مش عايزين نمد. يا عم انا قد ابوك عيب بس ما تشوحليش كده. يعني لما اكون راجل كبير وبكلمك بالادب سمعت خلص الموضوع ده. خلص ايه؟ بقول لك ايه؟ اتكل على اخوك ده. هيبقى مالكش دعوه بالتخون. طب لا بعد اذنك بقى اتكلم معاك. يا عم مالكش دعوه مالكش انت دعوه بيه. مش هختار. اتكل على الله. ايه حبيبك ده عيب طب يلا يا حبيبي. يا جدع عيب ايدك عليه. يعني انت اللي فتوه يعني ايدك عليه. يعني انت اللي فتوه اتكل على الله. انا مش فاهم ايه اللي اتكل على ما كلنا متكلين على الله. طب العب بعيد يا حبيبي. العب بايد ده عيب يا ولد اتكل على الله. انت حاجه غريبه يعني انت بتسمعني. ايه؟ لا ده ايه؟ ايه ده معرفش ده اتحط غلط تقريبا. غلط؟ غلط. بص بقى كل قطعة في المحل بيبقى ليها ليبل زي كده. دي بتشتري احنا بنشيل الليبل. واخد بالك؟ فلما ده متكلفي ده بيعمل صوت هنا. ده دليل ان حد سرق. ايوه اتسرق يعني اتسرق ايه هو اتحط غلط هنا. مش هي اللي حطت الهدوم دي. انا واقف على الكنترول وعادي. ايوه بس هي اللي حطت الحاجه. ايه الحضرتك تاخد البلوزه دي؟ ما احنا ما خدناش البيبل ده خالص. ما هو بيقول لي حضرتك حاطط هو البيبل حاطط ايه البتاع ده بيضرب زماره وهو خارج ما هو بس هي حطت. ايوه يعني انا خدت الفستان حطيته في الشنطه ولا هي اللي حطت الحاجه في قلب الشنطه؟ طب هو مش عرفها يمكن حضرتك خدتيه وانت ماشي. يعني انا هاخده ايه اصل مش معقول انا هاخد حاجه زي كده. عموما عيب السرقه يعني انا معلش انا زبون داخل اشتري حاجه لابني لكن عيب السرقه يعني. احنا مش عارفين. امال ده ايه بقى ما اسمه؟ اعرفش يمكن حطوا غلط. ازاي غلط يعني؟ طب يعني احنا بقى هنعمل ايه دلوقتي يعني عشان انا مش يجي عارفة. البوليس يخلص الموضوع. يعني حضرتك مالك يعني؟ مالي ايه؟ ايوه انا منشور كده لوحدك. ماليش ده انا زبون. طب هو ندهلك ولا قال لك حاجه؟ محل كده السرقه في البلد دي حرام. دي مش سرقه خلاص بابا يجي يطلع حقه ومش مشكله. بابي. بابي ايوه بابي مالك انت هو في ايه ده هو ده صاحب المحل ولا ايه؟ حضرتك بتتكلم كده ليه يعني؟ انا اتكلم زي ما لا ما اتكلم. تتكلمش خالص. ما دام بنته دي. ما تتكلمش معايا. امال عملتوا تتكلم ايه؟ بصفتك ايه وانت البوليس؟ مش بوليس انا واحد من طب خلاص البلد. خليك في حالك بقى ما تتكلمش. انت لو شفت غلط مش ده انت تصلحيه. انسان بايخ قوي ايه ده؟ مين ده اللي بايخ؟ ايوه انت مالك انت مش عارفه في ايه؟ مش عارفه فيه ايه؟ مش عارفه في ايه؟ لا عشان انا حرام ابقى بايخ. كويس. الحرام هو اللي بايخ. استنى يا باشمهندس لحظة. ده ايه؟ بص انا كده بس. ايوه مش كده حاجه من المحل. اي قطعه في المحل عليها ليبل. انا اشتري لك الليبل بتاع البلوفر ده شويه. ده اي قطعه من المحل عليها ليبل زي ده. لما حد بيمر من المحل ده بيصفر. ماليش دعوه. لا انت كده مش كويس. ازاي ما نعرفش هو ده بس ما اعرفش احنا خدنا دوت بس ما اعرفش اجيب الشنطه ازاي ده هيجي ازاي يعيش لوحده يعني؟ ما اعرفش يعني خدوا حاجه من الحل؟ ما اعرفش بيقول لنا سريق بنطلون. سارقينه؟ بنطلون. يا اخي عيب يا اخي عيب يا اخي عيب يا اخي عيب يا اخي الواحد يحترم نفسه. يا ساتر يا رب عيب. احنا ما سرقناش حاجه احنا سرقنا احنا واخدين بلوفر من هنا بلوفر ايه؟ حاجه ده واخدينه من هنا عيب يا جماعه ده احنا الواحد يجي كل سنه مره هنا عيب. لا احنا تسرقوا ليه حق الناس؟ ما سرقناش حاجه اصلا ما سرقناش احنا حاجه امال ايه ده ايه ده امال؟ بلوفر ده بتاعنا طب ويقول الراجل البنطلون وريني بص يا حاج اي حاجه في ده المحل. دلوقتي ده دلوقتي انت اشتريته؟ لا ما سرقتش طيب بتاخده ليه؟ ما اعرفش ده بيقول لنا احنا واخدينه ما خدتش ازاي؟ امال هو يعني بيكذب يعني؟ مش عيب شباب زيكم ياخد بضاعه زي دي بتاعت الناس. يا حاجه صاحب المحل هو اللي بيكلمنا معلش صاحب محل نفترض انا ضيف وشايف عيب. معلش احنا العيب لازم نعدله. ده مش بتاعنا احنا واخدين ده ما اعرفش جاي منين طيب بتاخده ليه؟ بس انا عايز افهم. يا عم ما خدناش هي مدت ايد على الفاضي. هي سرقه وخلاص. مش عيب كده. يا احنا ما قلناش احنا حاجه ثانيه بقول لك ايه عشان محدش يكلمك. انا ما بحبش الحال المايل. احنا ما سرقناش حاجه احنا مش حراميه. دلوقتي سؤال البنطلون ده
بتاع مين؟ ما اعرفش ده، لا نفس الشنطه، احنا واخدين البلومر بس. ايه؟ واخدين ده بس. بقول لك ايه يا ده؟ ما تقولش الكلام ده عيب الا وعيد. طيب واحنا انا زي ابوك يا ولد عيب. هو يعني معلش طب احنا مالنا احنا؟ دلوقتي ده بقول لك ايه؟ انت دلوقتي حرامي ولا مش حرامي؟ لا مش حرام. دلوقتي ده اتسرق ولا ما اتسرقش؟ مش واخدين احنا ده. ما قال لك الراجل البيبل، مش حراميه لا. قال لك البيبل بيمشيه بيضرب زمار صح؟ طيب افهم. افهم احنا ما خدناش احنا ده، احنا واخدين ده بس. واخدين البلومر بس. انت مش قايل له البيبل بيخش؟ ايوه اي قطعه في المحل عليها الليبل ده. ليه يا جماعه؟ احنا ما خدنا. انتوا ايه؟ دلوقتي عايز افهم بالراحه. انت مشتري ايه؟ اشتري بلومر. طيب اللي بياخد بلوفر ياخد بنطلون مش جنبه؟ احنا واخدين بنطلون. تعرف انت لو طلبت منه تقول له انا عايز البليفر والبنطلون هيديهولك، لكن هي سرقه وخلاص. ما احنا سرقناش. ما سرقناش حاجه. مش جوه الشنطه يعني مرزوق. ثانيه والله ما اتكلم وسيبه. دلوقتي انت بتدافع عنه عشان هو يمد ايده وياخد الحاجه. احنا ما اديناش حاجه اصلا. معلش انا هاخد الناس دي نوديها البوليس. ليه؟ معلش حضرتك بقول لك ايه؟ طب هو ثانيه عيب. واحده يا شباب. انت بتثبت على واحد قد ابوك ما تمسكوش كده. عيب يا واد. هو عايزك. ولا لو سمحت لو سمحت. ها؟ ثانيه واحده. طيب في خدمة؟ حضرتك واخد ايه بالظبط؟ أنا واخد بنطلون. طب ايه ده؟ مش عارف. يعني مش عارف. ايه ده في أنا ايه؟ بنطلون وجايب حضرتك واخد بنطلون وده أيوة، هو بلوفر ده ده. الواخد. مش عارف يمكن حد حطه غلط أو كده. ازاي يعني ايه حد حطه غلط؟ يمكن الأنسة اللي فوق بتقولي حط في الشنطة غلط. ما لا أعرفش. ازاي الانسه اللي فوق ما بتغلطش يعني ما بتغلطش طول النهار هتيجي على حضرتك وهتغلط؟ أمال إيه؟ طب إيه المشكلة دلوقتي؟ مش عارف أصلا. يعني أخدت الشنطة وهي بتقول ماشي. ما أعرفش يمكن حد حط غلط. إيه الشنطة بدلت. يا عم ازاي حد حط غلط بس؟ ولا مؤاخذه. أنا إيه؟ السلام مثلا عليكم. سرقت. السلام عليكم. ولا مؤاخذه. في ايه؟ ده حضرتك هو واخد بنطلون وهو خارج صفر، لقيت معايا بنطلون وبلوفر. طب وليه يا راجل انت تخرج تصفر ليه؟ صفرية ما أعرفش. بس بيقول بتصفر وانت ماشي انت عيب. مش شايل هو البنطلون اللي ده؟ صفر؟ لا حضرتك الجهاز هو طب اللي ايه اللي جاب ده هنا جاز يعني؟ ايه؟ مانيش فاهم عايز افهم حضرتك. صفر. هو حضرتك ايوه. وإيه أنت بتشرح لي أصلا؟ هو ماله أصلا؟ في دي؟ وإيه في؟ أنت مين أنت أصلا؟ انا زبون يا اخويا. طب وإيه؟ لو ما اتشالتش انا بتكلم معاكوا يعني مفيش حاجه. لا، شايف أصل مفيش داعي ان كده. بيقول لي حضرتك يعني ايه راجل ازاي يعني؟ زيادة يعني واحد واقف شاهد واحد واقف شاهد على شايف الحصل. ايه اصلا؟ ما اعرفش جاي من الشارع ولا ايه؟ لا انا ازاي يعني انا ايه واقف في من ساعه الشارع ما يعني؟ اتكلمت ما شفتكش اصلا. وحضرتك واقفه وساعه ما بيطلع البنطلون وطلع واخد حاجه البنطلون ده بس. وجالي اللي انت انا عايز افهم حضرتك شايل البنطلون دي بس. بتتحط في الهدوم ايوه واحنا ايوه بنشيلها عارف اما بنستلم عشان. انا زبون محل اصلا يا غلط معايا. طب ازاي حضرتك إيه يعني مش اول مره اشتري يعني استنى استنى يا عم، يعني أيوة ايه أصلاً يعني؟ يعني. انت قصدك ايه؟ احنا حراميه؟ اه والله هو ده اللي اعرفه لا، يعني. يعني أمال ايه اللي ازاي يعني؟ تعرفه؟ امال لقيناها كده ازاي يعني؟ مفيش حاجه اسمها كده، احنا واخدين البنطلون وبس. مين اصلا؟ يعني ايه واخدين البنطلون وبس؟ ازاي؟ طب ايه ده؟ ما اعرفش. يمكن غير من فوق. انت مالك وانا انت؟ موافق. ازاي هي فوق ما انا بتغلطش؟ انا انسان زيكم أيوة. وبتكلم الحق بتاع ربنا. أيوة. دلوقتي انتوا مشترين بنطلون ايوه وبلوفر. قمت. لا برافو ده ما اشتريتوش اصلا ولا انا دافع اصلا. طيب يبقى مين اللي البلوفر ده انت مين سارقه. حضرتك اصلا؟ انت انا مين؟ زبون هو انا لازم اكون زبون مين؟ واقف شاهد شايف اللي بيحصل. يعني لازم اكون صاحب محل يعني. انا بتكلم مع صاحبي. يعني مش بيقول كلمة حق ايه؟ حضرتك لو ماشيه في الشارع ثمنه كام؟ ثمنه كام؟ يعني ايه حضرتك؟ الحكايه مش خلاص، ثمنه كام عشان ندفع ثمنه ونمشي؟ هي الحكايه مش حكايه ثمنه كام؟ امال حكايه ايه؟ الحكايه شكلها ازاي ده؟ سرقه لا بصراحه. عيب اصلا ما تتكلم. وعيب حضرتك بس هو الراجل الزبون هو اللي قال. عيب ازاي؟ تحترم نفسك. عيب تتكلم لا عيب عليك يا اخي، عيب عيب، ما تكلمش عمي كده يا اخي. عيب قوي بالعقل يا عم. بالراحة. كبير وعيب على شبه. بالراحه استنى يا عم، انا هسامحك على كل اللي قلته. مالك اصلا دخل ليفل. انا هسامحك. الله. احنا اي حد فينا يشوف سرقه يقول. يا سلام. طب دي مش ودي سرقه، سرقة افرض دي أصلاً. غلطه، يبقى انت كده إيه يعني بتتكلم إيه؟ غلط. غلطة ازاي يعني؟ يعني غلطة ازاي؟ ازاي الفرق يعني؟ من عندك انت مش من عندي. ازاي؟ شوف ازاي؟ انت غلطت فوق عندكم انا ما اعرفش. فوق ما بيغلطوش. انا على طول بتعامل مع المحل ده اول طب امال ايه حضرتك اشمعنى المره دي؟ ما حضرتك اعرفش بتتعامل يعني ايه. وبعدين الاستاذ بيقول حرامي مش ايه في ايه. ما هو اصلا ده شكل معنى اللي حراميه حصل يعني، ده ده. منظر حراميه انت في حضرتك انا منظر. ماليش دعوه وانت عايز أقول لك حاجة. طب انا بقول لك ادفع ثمنه ولا وامشي. مؤاخذة دلوقتي عايز اسال سؤال. دلوقتي هسال آه. سؤال. هو الحرامي ليه شكل ولا شكل؟ اه طبعا. ما هو بني ادم. متاخرين. خلاص. متاخرين.
اللي متاخر ما يسرقش. يلا يلا نسيت منك. تمشي ايوه انت مالك انت تمشي يا عم يا صاحب المحل. لا والله ما انا سايبكم. معلش. ما دفعت اهو. خلاص تاخد خد. ثمن بروفر وخلاص، يا اما خد البطلون ودي فلوس. لا ازاي بس انت عندك حق تاخدها ما خلاص. تتكلمش كلمة زيادة. لا ينفعش. انا عايز عشان ما عزكش. انا ما تقدرش تهزقني. بس يا عمرو يا عم عمرو يا عم يا عم عمرو عين. يا عم عمرو. ما هو الاخت بتقول عمرو اهو. هو اي اسمه خلاص. الاخت بتقول عمرو اهي. هي اللي بتقول ده يعني عمرو. انت عايز دلوقتي اسمه عمرو ولا خلاص، مسموح؟ مش كده. اسمه عمرو. طب لما اسمه عمرو انت بتتبرى من اسمك ليه؟ خايف؟ انت مالك؟ هنقول للبوليس عمرو ها اما تقول له يعني وهتطلع بطاقتك. ما تقولش بس بوليس. هيتجاب لا البوليس. هيجاوب. انا طلبت البوليس خلاص. ان نادم بيتوش في ده الجسم. فلوس يعني. اه ايه ده انت بتقول ايه؟ دفع فلوس في ده بس مش دفع فلوس في طب ده. خد ده مش معرفوش ده انت. عيب يا ولد. ولا بقول لكم ايه؟ ايه؟ انا هجلع لكم كل الحاجات. كل سنه وانتم طيبين. خايفين دلوقتي ولا مش خايفين؟ كده برضه خوف. هنتصرف ازاي يعني؟ ولا تتصرف ولا ما تتصرفيش. بوليس اقلع بوليس مش حضرتك هريحك انا من الاخر. هتبص كده تلقى كاميرا هنا. كاميرا. مش هيخلص الموضوع ده غير لحاجه. شوف حضرتك مش هيخلص الموضوع ده غير. معلش انت مش انت مضايقني اصلا من ساعه ما انت وانت شكلك كده مريب. لا ولا مريب ولا لا لا كده غريب قوي. وتاخد العبايه مع الحاج. سرقتني انا كمان. سرقتني اهو. اه انت ماضي اصلا. وسرقت الكوفيه. بتخوفني؟ خوفك ايه؟ انت اصلك ما انتش فاهم الموقف ده.